السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نتوما تشوفوا في هذا الفيديو كما راكم تشوفوا اليوم ديتكم المغازان اللي يبيع كلش ب 2 اورو، توتا 2 اورو. كما راكم تشوفوا هاد لي بتيت بلانت صغيرين تاع لا ديكو ارتيفيسيال 2 اورو. هنا كل حاجه شيرات 2 اورو، اللي تحط يدك عليها 2 اورو. فيه لا ديكو، فيه كسوه، فيه الماعين، فيه لي برودوي تاع الدار تاع النقا، كلش فيه. وكل خطره شي يجيب، خطره على خطره يجيب حاجات جدد. كيما هنا هاد الطبيسلات غير صغيرين، جاي فورما كي تاع الغرفيه، هما طباسه 2 اورو تاني شابين. وكل مره شي يجيب. هادو تاني انا شفتهم، فيه لي كادر، فيه كلش. هاد السكريات غير صغيرين تاع زواق، ولا مش عارفه اش يديروا فيهم. كلشي هنايا ب2 اورو. الطباسه هادو جايين كي الفخار تاني. هادي ديري فيها البوجي الشمعه، فيها هذوك لي بونبون. هاد الطباسه تاني عجبوني تاع البان دومي، فيهم القرفه ونجمه الارضيتو مزوقين شابين. ديري فيهم كاطو مقرود ولا كاطو. هادي تاع سميها لي تاع الدخان، صندري تاع الدخان. هنايا الشمع بارفومي. هنا الورد هذا ريحته راهي تقلب، هنا ريحته شابه. هذا الورد البنات ورد مجفف يابس، تحليه وديريه في لي بوكي ولا هكا، يعطي الريحه في الدار. ولا تحطيه غير في طبسي هكا تاع الشمع، ديريه في جهه تولي ريحه الدار غير ريحه الورد. كما قلت لكم هنا كل حاجه دير 2 اورو شيرات، كل حاجه. سمحوا لي على لافوا، راه ضربني الريح وراه فيا الحلاقه في غرزيه باسكو شربت الماء بارد. هذا التصدام تاع سيليكون، شو كي شباب تاع الدراري، ولا ديري فيه الصرف مليح تاني 2 اورو. هنا لي كادر كبير صغير كيما تبغي. هنا الشمع، لي كادر تاع لا ديكو، لي كادر تاع لي فوتو، كل شيء فيه. صوالح شابين تاني، فيه البلاستيك، فيه الماعين، فيه كسوه، سا ديبون وخطره شي يجيب. خليكم معايا الشيرات وشوفوا مليح، شلوا عينيكم. نتلاقاو من بعد ان شاء الله. كيما هاد لي بواط دو رونجمون جايين 4 قجوره صغيرين. انا شاريه لبنتي وحده دايره فيها خواتمها ومناقيشها وكاع، حطيتها في لاكوفيس تاعها. ملاح يرفدوا صوالح صغيرين كيما تاع الشيرات، هذوك مناقيش راكم عارفين، الخواتم، لي كولي، ملاح يرفدوا لهم صوالحهم. هنا صوالح تاع لي كول، لي كريون كولور، كل شيء كاين هنا تاني. هنا لي بواط تاع الحديد، ديري فيهم كاطو، ولا كاين تاع سباغيتي، كاين تاع هادو ملاح لاتاي، ديري فيهم لاتاي. هادو ما عرفتش راهم كولي، ما عرفتهم هما لاصقين كيما هكا ولا وحده طويله دايرينها كيما هكا، لقيتهم لاصقين. لي بواط تاع السكر تاني شابين. وهادو باش تحطي فيهم حاجه حاميه، بريق حامي ولا طبسي حامي، جايين كي القرن. انا جهه الماعين هنا تهبلني، البدا عنده جديد. وهذه باش تقطعي فيها اللحم ولا الخضره، جايه تاع الزداج.
وهذه تاع بلاستيك تاني 2€، كلشي 2€. انا هاد الغيون منا يهبلني لبدا نجي نحوس فيه وتلقاي جديد. هنا كاين البلاوات، كاين هاد لي بواط سمايلي نجم دير فيهم قاطو حلوى. هاد لي بواط تاني تاع يديروا فيهم الكافي، كاين تاع لي كابسول تاع القهوه. وهادو كيما تاع اكسيون، هادو اللي جايين زرقين وبويضين. لي بواط تاع السكر بلاوات غير 2€ تاني. كاين شحال من موديل، شحال من نوع. عجبوني هادو، جابهم جدد ما كانوش عنده، جايين سامبل وموين، ماهم كبار ماهم صغار. 2€ للحاجه كبيره ولا صغيره اللي تحطي يدك 2€. هادو لي بوزل تاع الدراري تاع ديسان، هما يلصقوا دوك كواعط حتى يكملوا الديسان تاعهم. لي ليف كلشي هنايا 2€. هادو لي فريات صغار يخرجوهم معاهم الدراري كي يخرجوا هكا يروحوا فواياج ولا يروحوا في التخان ولا يلهاو بهم. هادو تاني صوالح لانيفرسير، لي بالون، الشمع، لا ديكو تاع لانيفرسير، كلشي تاني كل حاجه 2€. فيه صوالح شابين بزاف يعجبوا. وهنا البلاستيك كما راكم تشوفوا، هاد لي بواط ملاح كي تخرجي هكا بيكنيك ولا تروحي للبحر ولا ديري ماكلتك تما، فيهم المغارف وفيهم. هاد لاغاب تاني 2€، شابه بها لو باك تاعها اللي يلم هنايا تاني كلشي 2€. كما راكم تشوفوا تاني هاد فناجي تاع قهوه كحله. هنا مانيش عارفه، درت واحد لابليكاسيون في كاميرا، شوف كي صورت لي، صورتها لي غالونتي حتى تروحي دايرتها غالونتي ولا تفلاشي لي الضو كيما هكا عاد باش فوقت. هنايا تاني 2€ هاد الكيسان على شغل دير الغالونتيسمون. هاد لابليكاسيون اللي درتها
تاني هاد لي بواط ب2 €، البلاع تاعهم تاع لوح. واه راهي غالونتيسمون بزاف. فاش درت لها من بعد عاد فقت لها بلي راهي ثقيله، روح درتها نورمال. هاي ثقيله بزاف. هاد الطباسه الصغار تاع القلب ما عرفتش بالواحد 2 € ولا 3، ما كاينش لابواط تاعهم، ما فهمتش والله، ما عرفتش يتباعوا ب3 ولا بالواحد. هادو تاع الزداج، هاد البقالات تاع الزداج وبلاحهم تاع اللوح. وهنا تاني كاين قروح تاع الماء تاع كل وحده والفورما تاعها. كاين بقالات هنايا، دوك البقالات شابين علامه راهم عندي انا، كنت دايره فيهم السكر وضربوا كي صنحت كونفيتور عمرت فيهم كونفيتور علامه. وهنا صوالح تاع سانيتير، صوالح تاع الغبره تاع كاع اللي تحوس عليها كاينه هنا، مساسيك تاع نشير كل شيء. هادو زوج تاع لي زيبونج ب2 € كيما راكم تشوفوا. هذه الشيته تاني مليحه في جايه كي بوبيه شابه مليحه في الكوزينه. هادو تاع الغبره. هادو شيفونات تاني ميكرو فيبر، كاين 4 ولا 5 تاع الشيفونات، 5 لولو فيه 5 ب2 € الخاص. وهادو ميكرو فيبر يجو غاليين في الحوانيت الاخرين، وهنا غير 2 € برك 5. وهادو تاني صوالح تاع بارفان يطلقوا الريحه، تعلقوهم في الماريو ولا في الخزانات. وتاني هاد الجل بارفيومي تحلي لابوط تخليها في الطواليت ولا في الدوش تطلق لك الريحه. هنا هاد الجهه تاع لي سيت دو طابل تحطيهم في الطابله، تحطي فيهم فوقهم الطباسه وكاع كتبوا تفطروا ولا تعشاو. عجبوني هادو جايين اكارو كيما الفيشي تاع بكري، كاين في الحلحالي وكاين في الغوز. تاني 2 € الوحده سيت دو طابل، فيهم دي موديل كيما تاع اكسيون هادوك مدورين. وهادو تاني جذور تاع الشجره، هادو تحطي فوقهم الكيسان حامين ولا. وهادو السلل تاع الكسره جايين كل حلفه مصنوعين 2 € تاني. وهادو كيل بامبو تاني سيت دو طابل. وهنا لي بواط تاع البلاستيك تاع من تخرجي ديري فيهم ماكله ولا حاجه. كاين لي بواطه وحده دير 2 €، كاين لي هما زوج بواطات في رحبه، وكاين لي 3. هادو ملاح تاع تخرجي البحر ديري كل واحد دوقه ب6 وما كلته فيها فرشيطه وخدمي. هذه تاني اون بواط تبلع باليدين. وهادو 4 تاع لي بواط تاني ب2 € من الكبيرات الصغيره. شوفوا شحال
4. هادو ملاح تاع رونجمون في الفريجيدير، الماكله اللي تبقى لك ولا 4 بواط دو كونسيرفاسيون. ملاح ديرهم في الفريجيدير، هادو جايين تقال تقول كي القرن. عندها لي بواط شابين تاني، كل شيء ب2 اورو، صوالح شابين وسيختو بلاستيك تاعه تاني شباب. هذا السلول تاع الطباسه، هادو تاع المغارف، تستفي فيهم المغارف والخدامه والفراشيط، كاين في الكحله وكاين في الغوج، تنجمي تعلقيها تنجمي تحطيها. هنا لي باسوار، لي بواط، عنده بزاف لي بواط دو رونجمون، عنده بزاف. هنا السلل تاني شابين 2 اورو. هنا الجهه تاع كاسكيطات، لي شابو تاع السمش تاني غير 2 اورو. شابوات شابين ملاح لابلاج وكاع للبحر، يدرقوا السمش شويه على الوجه. لي كلاكيت تاع الدراري تاع الكبار كلشي 2 اورو كما راكم تشوفوا. هنايا الجهه تاع التقاشير، لي سوكيت، هنا صوالح تاع الدراري تاني، لي بيبي، لي بافوار والقرع تاعهم وكلش لي يسحقه البيبي. هنايا هنا لاستيكات والمساسيك، لي كراب، مشاطي، لي بغوص، سلاكات، اللقاط، المقص، صوالح تاع صال دو بان، كلشي هنا اللي تحوسي عليها كاينه. هادو لي كاسكيت تاع الدراري، كاين تاع الشيرات وكاين تاع الشاشره. لي كلاكيت تاني 2 اورو. وهادو رواحات تاع الدراري يعمرهم بالماء وتبداي تدوري وتبسطي في الماء. ولدي عنده وحده في البلو كي فونتيلاتور مانيويل. هادو فيهم لي بالون صغيرين. هنايا الشمع تاع الريحه، هذه ريحه السيترون، ريحتهم شابه. وهذا الفيغ نظن ريحه التفاح، بصح ما بانتليش ريحتهم قاطعه، ريحتهم كي والو، صح الصفرين شابين. هادو تاني 2 اورو. هذا الباك كبير ولا الكاس كيما هكا 2 اورو. هذا الشمع. وهنايا الجهه تاع ليجيان تاع لي لانجات تاع شامبوان جل دوش راكم تشوفوا. هنايا هذا ما كيقولوا له ما ورد، كاين ما ورد وكاين ما زهر تاع الوجه. هذا كي تغسلي وجهك بالصابون وكاع ماذا بك هكا رشي بالماء ورد وخليه يشرب. انا ندير كيما هاك. هنا لي ديسك تاع القطن، كاين القطن كاين الريحه. هنايا 2 اورو. هنا كي يجوا الناس مهودي البلاد يجوا لهاد البلاصه هنايا تاع الريحه غير رخيصه باش تقلعي الحشمه. 2 اورو للقرعه تاع الريحه، وفيها ريحه شابه تاع الرجال وتاع النساء. 2 اورو برك للقرعه. هيا يجوا الناس منا يشرو صوالحهم. هنا لي بونبون كما راكم تشوفوا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم، والى عجبكم قولوا لي في الكومونتير باش نزيد لكم دي فيديو كيما هكا. ما عليا نقول لكم تبقوا على خير، تهلاو في روحكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. تبقوا على خير.
Après, les couleurs un peu,